دعاء ختم قرآن عظيم. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت، اللهم ذكرني منه ما نسيت، وعلمني منه ما جهلت، وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمين. واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمين. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت، وعلمني منه ما جهلت، وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين.